من نهار شاركتكم ال setup ديال ال simulation، بزاف منكم شافوا ال moniteur صغير بزاف. هادشي اللي لاحظتو كيتعاود في اغلبية les commentaires، وانا كنت ناوي غير يعطيني تجربه زوينة مع ال 180 هرتز اللي ركزت عليها من البداية، ونسيت بالله حتى الحجم مهم بالخصوص في تجربه السياقه اللي بغيت ندير. ولكن بصراحة عندكم الحق، 27 pouces ما غتعطينيش 100% ديال هاد التجربة اللي كنت كنحلم بها. حتى قريت هاد ال commentaire اللي شعل circuit في دماغي ودخلني لعالم ال VR اللي ما قدرتش نخرج منه. وهنا بدات القصة. لقيت راسي في بحر عامر بالاختيارات واثمنه كتصدم، وهنا قلت مع راسي اشدهاني لهاد الحريره. خوكم عنده ال marche arrière مقطع من ورا سويعات ديال les tutoriels في يوتيوب. تحصرت بين جوج ديال الخيارات، ال Meta Quest 3 و 3S اللي يلاه 4 شهور باش خرجات ب 5000 درهم، وطيت على قلبي وطاح لي اختيار على ال Meta Quest 3S. واخيرا توصلت بها. غنحاولوا نديروا ليها l'unboxing ونوريكم شنو جا معاها. صراحة اول مرة ناخذ شي VR ولا نجربها، والتجربة غادي تكون معكم وغنحاولوا نجربوها مع ال setup ديال ال simulation. صراحة كنتمنى تكون تجربه كيف ما راني مخيلها في دماغي وتكون تستاهل هاد الثمن اللي صرفتوا عليها. خليكم معايا حتى الاخر، الفيديو راه باقي طويل. وهذه هي ال VR. خديت ال version ديال 256 جيجا باش مع الوقت الا بغيت ندخل فيها les jeux ما يكونش stockage عائق بالنسبة ليا. كاين فيها حتى ال version ديال 128 جيجا نقص عليها بشي 800 درهم في الثمن. وهذه اول مرة نهز شي VR في يدي، كنت ناويها تقل من هكا، ساعة طلعت خفيفة. هادو les manettes اللي جاو معاها، جا معاها كابل ديال ال charge Type-C وحتى ال chargeur. ودابا واجد باش نكملوا التجربة ديال ال VR لاول مرة. ودابا جات اللحظة اللي كنستناها من شحال هادي، اول تجربه غادي تكون معاك. بسم الله. مباشرة كتدخل العالم ديال ال VR وكتعزل على الواقع. جربت هاد ال jeu اللي خاصك فيها تسكاني البلاصة فين واقف، كتخلط بين الواقع والخيال اللي مسمينها mixed reality. باللي السقف ديال الدار كيريب وسفينه فضائية نازله منه. حتى عطاتني هاد المصباح اللي كيشوف شنو كاين ورا الحيوط، وبداو يخرجوا لي هاد المخلوقات والمصباح تحول لسلاح. مباشرة خرجت القناص اللي فيا ودخلت في الجو ديال اللعبة. الصعوبة ديال اللعبة بقات زايدة وتزيد، وشحال ما زاد الوقت شحال ما كيكثروا المخلوقات اللي كيخرجوا، كيتختلفوا الالوان ديالهم، وكل واحد كتقيس وكتجمع به score، ولا تعطلت على شي واحد كيتفرقع وكتمشي لك النقطة ديالو. فجاة سالت اللعبة من بعد 3 دقائق اللي سافرت بها العالم اخر. هذه غير لعبه وحده من بزاف ديال الالعاب اللي كاينين في store ديال Meta، حتى نجربوهم شي نهار مجموعين. التحكم في ال VR كيكون من les manettes، وحتى الا بغيت تخدم يديك كتقدر تحط les manettes ومباشرة كتعرف ال VR على يديك وكتولي تحكم بهم. كتقدر تدخل حتى اليوتيوب وتتفرج في شاشة عملاقة وتعزل على البلاصة فين واقع. كاين حتى هاد الحصريه ديال باتمان اللي كتجي معاها، الا بغيتونا نجربوها في شي فيديو قولوها ليا في les commentaires. ضغطة زر كتولي الواقع. صراحة تجربه اللي زوينة وما تصوروش شحال متحمس باش نجربها مع ال setup ديال ال simulation باش نشوف التجربة كيفاش ولات. الدراري اللي سولوني منين خديتها، انا خديتها من واحد ال site مغربي سميتو Max Gaming. بالنسبة لل lien ديال ال site ديالهم غنخليه لكم في اول commentaire. ودابا اجيو معايا نجربوها في ال setup ديال ال simulation.